السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. جبنا لكم موديل بزاف شباب إيفا خاوتي، كيما راكم تلاحظوا pied gazelle، style pied gazelle خاوتنا اللي خرج بزاف شباب ما شاء الله. تفضلوا معنا خاوتي، نبداو بالشكل الخارجي تاع هذه الغرفة خاوتي، يعني اللي خرج بزاف شباب، فيها deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes خاوتنا، يعني mixte كيما راكم تشوفوا فيها مرفوده على القاعة خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله. Le bas تاعها خاوتي يعني كيما راكم تشوفوا finition ما شاء الله مرفوده على القاعة خاوتنا. درنا لها un motif هنا اللي خرج تحفة ما شاء الله، ال argent و finition تاعها خاوتي في ال côté. تفضلوا معنا، finition ما شاء الله خاوتنا. Le haut تاعها خدمناه arrondi خاوتي كيما راكم تشوفوا هنايا، يعني اللي خرج تحفة ما شاء الله كيما راكم تلاحظوا خاوتنا. درنا لها un motif هنا بزاف شباب خاوتي في الباب الايمن تاعها خاوتنا، زدنا لها poignée اللي خرج تحفة ما شاء الله. وفي ال milieu خاوتنا درنا لها miroir. كنتو مع الشكل الخارجي تاعها خاوتنا، اش راح ندخلو نوصفوها لكم الداخل. بسم الله. على اليمين خاوتي عندك فيها quatre étagères plus 5 دفات، يعني واسعة وما شاء الله. تفضلوا خاوتي، finition من برا ومن الداخل كيف كيف خاوتنا. خدمنا لكم ال bas و le haut تاعها multiplié، نروحو لل milieu تاعها خاوتي. تفضلوا معنا، درنا لها la tringle plus étagère ما شاء الله. وعلى الجهة اليسرى و milieu خاوتي فيها la tringle، تما على اليمين وعلى اليسار و milieu خاوتنا فيها la tringle plus étagère. وعلى اليسار خاوتي واش فيها على اليمين؟ فيها على اليسار. تفضلوا معنا، quatre étagères 5 دفات. نروحو la table de nuit تاعها خاوتنا، هذا الشكل الخارجي تاعها ان شاء الله يكون عجبكم. نروحو la table de nuit تاعها خاوتي، تفضلوا خاوتنا. قاعدة زجاجية الداخل خاوتنا، tiroir bien fini، pied gazelle، وفتش درنا لها تاني ال LED خاوتي. يعني النظرة الليلية تاعها. مع la table de nuit تاعها خاوتنا نروحو le lit تاعها اللي فيه 1.60 sur 1.90، يعني يخرج ما شاء الله تحفة bien fini. Capitonnage تاعها simili cuir في ال blanc خاوتي. نروحو لل petit dossier تاعها خاوتنا، مرفوده القاعة خاوتي. على حساب le bas تاعها خاوتنا. كنتو مع le lit تاعها و la table de nuit و l'armoire خاوتي، انا رايحين la coiffeuse ديالها خاوتي اللي خرجت تحفة ما شاء الله. تفضلوا معنا، fort شابه بزاف خاوتي، style bureau pied gazelle قوة ما شاء الله خاوتي. قاعدة زجاجيه، درنا لها ال LED مول المراية خاوتنا، وال motif اللي درناه مع l'armoire. كنتو مع الشكل الخارجي تاعها خاوتنا، فيها quatre tiroirs يعني اللي تحفة ما شاء الله. وعندنا زوج على اليمين، وعندنا tiroir في ال milieu خاوتي، يعني secret كيما راكم تلاحظوا فيها. اللي خرجت تحفة ما شاء الله خاوتنا. وكنتم مع la chambre يعني ايفا، ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا حنا يا خاوتي. mais كي تلاحظوا la table de nuit من بعيد خاوتنا يعني راح تخرج قوة ما شاء الله خاوتنا، يعني très très bien finie، même coiffeuse تاعها بزاف شابه خاوتنا، pied gazelle، والناس كاع راهي تحب la coiffeuse تكون pied gazelle خاوتنا، مرفوده على القاعة كيما راكم تشوفوا فيها. كنتو مع la chambre خاوتي ايفا ولا لنا خاوتنا. والسعر تاع la chambre هادي 14 مليون و800 مع النقل والتركيب 48 ولاية خاوتي. وكما يقول لك ال pack تاعنا راكم تعرفوا خاوتنا، D25 يواسي 3 ملايين، فيه matelas D25 و sommier coffré و porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند خاوتنا. وبال D30 خاوتي يواسي 3 ملايين و500، فيه matelas D30 و sommier coffré و porte-manteau و pouf وزوج مخايد ومسند خاوتنا. وكما يقول لك يعني رانا لهنا نوصلكم جميع تراب الوطن خاوتي، 48 ولايه، النقل والتركيب مجاني. سلام.